السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في نقطة تفتيش. وموضوعنا النهاردة عن الحقائق العلمية. مرة واحد حب يعمل تجربة عملية فجاب ضفدعة قطع رجليها الأولى وقال لها نطي، نط، قطع رجليها الثانية قال لها نطي، برضه نط، فقطع رجليها الثالثة قال لها نطي، برضه نط، راح قاطع رجليها الرابعة قال لها نطي فما نطتش، فكتب: لقد ثبت بالتجربة أنه بعد قطع الأرجل الأربعة للضفدعة تفقد حاسة السمع. احنا عارفين طبعا ان دي نكتة قديمة ومعروفة، لكن تخيل بقى لو الناس صدقت كلام الراجل بتاع الضفدعة ده واعتبرته حقيقة علمية، مش دي برضو تبقى نكتة جديدة؟ الحقيقة إن ده حصل فعلا. عايز تعرف حصل فين وإزاي؟ تابع الحلقة دي. سنة 2017 3 باحثين أمريكان قاموا بتأليف 20 دراسة علمية مزيفة على طريقة صاحبنا بتاع الضفدع، وأرسلوا الدراسات دي لأشهر المجلات العلمية الغربية المتخصصة في مجال دراسات المرأة والدراسات العرقية. هدف الباحثين الثلاثة الأمريكان دول إنهم يعرفوا هل الدراسات العلمية بتتراجع من علماء متخصصين قبل ما تتنشر في المجلات دي، ولا الحكاية ماشية بالسبهللة. واحدة من الدراسات اللي ألفوها كانت بتربط ما بين سلوكيات وأفعال الكلاب في حديقة خاصة بالكلاب وما بين انتشار ثقافة الاغتصاب بين البشر. وعشان الدراسة تعمل الربط الغريب ده، زعمت إن لما كان كلب ذكر بيحاول يعمل لا مؤاخذة قلة أدب مع كلب ذكر زيه، أصحاب الكلاب كانوا بيتدخلوا وبيبعدوا الكلبين عن بعض بنسبة 97% من الحالات دي. لكن لما كان كلب ذكر بيحاول زي ما بتقول الدراسة يغتصب كلب أنثى، كان 32 بس في المية من الحالات دي بتتدخل فيها أصحاب الكلاب لمنع الكلاب من ارتكاب هذه الجريمة الشنعاء. وقالت الدراسة إن ده دليل على شيوع ثقافة الاغتصاب وانتشار المعايير الذكورية اللي بتحكم البشر وبتمنع الشذوذ. الباحثين الثلاثة أرسلوا الدراسة المزيفة دي لواحدة من أشهر المجلات العلمية الغربية. عايزين تعرفوا حصل إيه؟ نشوف الفيديو. I just read my email. We have our first win. The dog park paper has been accepted. They don't know. We're about to tell them. Gotta read you something. Dear Dr. Helen Wilson, I have now closely considered the revisions of your manuscript, Dog Park, and will recommend its publication in Gender, Place, and Culture. You have done very good work to address the issues reviewers raised and have clarified your arguments. Thank you for your contribution to Gender, Place, and Culture, and I hope to be seeing your manuscript in print. Yours truly, PhD, Managing Editor, Gender, Place, and Culture. We have an accepted paper in the #1 feminist geography journal. يعني المجلة اللي المفروض إنها علمية مش بس قبلت الدراسة ونشرتها، لأ ده كمان رئيس التحرير بنفسه مدح الدراسة وأوصى بطباعتها. والمجلة اللي قامت بنشر الدراسة المزيفة دي هي مجلة بحثية بريطانية تأسست عام 1994، يعني بقالها تقريبا 25 سنة، والمفترض وفقا لتصنيفها إن الأبحاث والدراسات اللي بتنشر عليها بيتم مراجعتها من علماء متخصصين في نفس مجال الدراسة. وكمان كان ترتيب المجلة دي في عام 2017 هو رقم 9 من بين 128 مجلة بحثية متخصصة في مجال دراسات المرأة على مستوى العالم. يعني باختصار الدراسات اللي بيتم نشرها على المجلة دي بنقراها احنا في الجرايد والمجلات عندنا هنا تحت عنوان لقد أثبتت دراسة غربية أن. لكن ازاي يا جماعة المجلات العلمية الغربية دي تنشر دراسة مزيفة وبدون دليل علمي؟ والسؤال ده اتسأل فعلا لواحد من الباحثين اللي كتبوا الدراسات دي، فقال السبب هو اننا قلنا ليهم اللي هم عايزين يسمعوه ومشينا مع الموضة الأخلاقية بتاعتهم. يعني باختصار الموضة في الغرب حاليا هي ايه؟ الكلام عن حقوق المرأة وحقوق الشواذ وحوادث الاغتصاب. لو البحث بتاعك بقى متماشي مع موضة المبادئ الأخلاقية دي يبقى بحث عظيم وهينتشر في أكبر المجلات العلمية، حتى لو كان أساسا بحث مزيف بيقول كلام مضحك وبدون أي دليل علمي. المهم إنك تقول الكلام اللي هم عايزين يسمعوه وتروج للفكرة اللي هم عايزينها تنتشر. وبمناسبة الكلام عن الدراسات العلمية، ففي دراسة علمية مصرية أثبتت إن النكد بيقوي عضلة القلب عند الزوجة وبيطيل عمرها. لكن طبعا محدش يهتم يعمل دراسة عن تأثير النكد على عضلة القلب عند الزوج، لنا الله والله.
في سنة 1927 كان العالم كله مقتنع إن مرض السرطان بيسببه نوع معين من أنواع الديدان، وده بحسب بحث عمله طبيب دنماركي وأستاذ علم الأمراض بجامعة كوبنهاجن يوهانس فيبيجر، وحصل عنه على جائزة نوبل في الطب عام 1927. لكن المراجعات اللي اتعملت للبحث بتاعه بعد كده اثبتت ان النتائج اللي وصل ليها غير صحيحه، وان الموضوع طلع فنكوش. يعني الراجل اخذ جائزه نوبل في الطب عن بحث فنكوش يا جماعه، وتم تصدير الفنكوش ده للبشر في جميع انحاء العالم على انه حقيقه ثابته، بدليل انها نالت ارفع جائزه علميه على مستوى العالم. وفي فترة الأربعينيات من القرن العشرين الاكتئاب كان بيتم علاجه بإجراء عملية في المخ اسمها عملية فصل الفص الجبهي للمخ. وكانت بتتم عن طريق عمل حفرتين داخل الجمجمة باستخدام أداة معينة بيتم إدخالها من تجويف العين باستخدام شاكوش، وبعد كده بيتم حقن مادة الكحول أو اللي بنسميه كده السبيرتو داخل الحفرتين اللي تم عملهم بهدف تدمير الألياف العصبية اللي بتوصل ما بين فص المخ الجبهي وباقي المراكز العصبية للمخ. والعملية دي وقتها كانت بتوصف بأنها أحد أهم الاكتشافات في مجال الطب النفسي، لدرجة أن الطبيب اللي اخترعها وهو طبيب برتغالي اسمه أنطونيو مونيز حصل على جائزة نوبل في الطب عام 1949 عن اختراعه للعملية دي. وعن الآثار الكارثية لعملية فصل الفص الجبهي للمخ بتقول الكاتبة الأمريكية ريبيكا فيكرز في كتابها من الفشل إلى النجاح صفحة رقم 18، بتقول بعد العملية كان المريض العدواني الذي تصعب السيطرة عليه عادة ما يصبح أكثر هدوءا، لكن الآثار الجانبية قد تكون مرعبة ولا يمكن علاجها، وهي تتضمن القصور العقلي، تغير الشخصية، الصرع، التبول اللا إرادي، وحتى الفقدان الكامل للمهارات الاجتماعية. المعارضون للعملية أشاروا لهؤلاء المرضى بأنهم أصبحوا مثل الزومبي. وبعد كده بتقول الكاتبة تعليق خطير جدا، فبتقول فعملية فصل الفص الجبهي للمخ تعتبر الآن عمل مخزي وتسمى تعذيبا. يعني العملية اللي حصل الطبيب اللي اخترعها على جائزة نوبل في الطب بسببها باعتبارها انها احد اهم الاكتشافات في مجال الطب النفسي طلعت فنكوش، لدرجة انها بتوصف حاليا بان هي عمل مخزي وتعذيب. من عصر الفيلسوف اليوناني الشهير أرسطو في القرن الرابع قبل الميلاد وحتى أواخر القرن التاسع عشر الميلادي، والعلم بيقول إن في مادة شفافة بتملأ الكون هي اللي بتسمح بانتقال الضوء، وكانوا بيقول إن من المستحيل إن الضوء ينتقل في الفراغ. وفضل بالنسبة للناس إن هو ده كلام العلم حتى عام 1887 لما 2 من علماء الفيزياء الأمريكيين عملوا تجربة توصلوا من خلالها إلى عدم وجود ما يسمى الأثير، وجه ألبرت أينشتاين بعد كده سنة 1905 وأثبت إن الضوء بينتقل في الفراغ وليه سرعة ثابتة. وفي القرن التاسع عشر كان العلم بيقول إن البحار والمحيطات لحد عمق 500 متر ممكن تلاقي فيها أسماك ونباتات وكائنات حية، لكن بعد كده مستحيل يكون فيها أي كائنات حية من أي نوع، وفقا لما كان يسمى بنظرية الهاوية. وفضل العلم بيقول إن من المستحيل وجود أي شكل من أشكال الحياة داخل البحار على عمق أكبر من 500 متر، لحد سنة 1868 لما اكتشف أحد العلماء النرويجيين وجود كائنات حية في البحر على عمق أكثر من 800 متر، وتوالت بعد كده الاكتشافات اللي أثبتت خطأ نظرية الهوية تماما. وفي سنة 1912 تم الإعلان عن اكتشاف حفرية إنسان بلداون، وهي عبارة عن جمجمة إنسان لكن بها فك سفلي يشبه فك القرد، وقيل إن عمرها أكثر من 2 مليون سنة. وطبعا احتفل المؤيدين لنظرية التطور بأنهم نجحوا أخيرا في العثور على الدليل اللي بيثبت نظريتهم. وتم وضع حفرية إنسان بلداون في متحف التاريخ الطبيعي في بريطانيا باعتبارها دليل على الأصل المشترك ما بين الإنسان والقرد، وبالتالي دليل على صحة نظرية داروين. لحد ما اكتشف سنة 1953 إن الحفرية مزيفة، وإن الجمجمة هي جمجمة إنسان لا يزيد عمرها عن مئات السنين، مش 2 مليون سنة ولا حاجة، والفك هو فك نوع من أنواع القرود وملوش علاقة بالجمجمة البشرية اللي تم لصقه بيها.
والاسنان بتاعه الفك كمان تم تزييفها. الخلاصة مش كل ما يقدم على إن هو حقيقة علمية بيكون حقيقة علمية، وانتشار نظرية علمية وتأييد عدد كبير من العلماء ليها مش دليل برضو على إنها أصبحت حقيقة ثابتة. اوعوا تصدقوا الفنكوش، واوعوا برضو تنسوا ان ميعاد حلقتنا غدا ان شاء الله رب العالمين في نفس ميعاد حلقة النهارده، هنا في نفس المكان في نقطة تفتيش. السلام عليكم.